قال عليه الصلاة والسلام: من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة حطت عنه خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. يوضح النبي صلى الله عليه وسلم فضل عظيم لذكر بسيط يمكن لكل مسلم أن يقوم به يوميا، وهذا يعني أن من يسبح الله ويقول سبحان الله وبحمده 100 مرة في يوم واحد، فإن الله يغفر له ذنوبه حتى لو كانت كثيرة وكبيرة كزبد البحر. وزبد البحر هو الرغوة البيضاء التي تتجمع على سطح الماء، فلو كانت ذنوبك كثيرة بهذا القدر فإن هذا الذكر يمحوها جميعا.